اسألني، قل اليوم قلت سبحان الله وبحمده 100 مرة، يقول لك ها والله اني ما قلت. طيب سبحان الله وبحمده هو كلام نفس الكلام من شوي، ليش انت ما قلته؟ النفس ما تبي كذا، هي ما تحب العمل الصالح. اسال الشباب هل لعبتوا كوره البارح؟ قالوا والله لعبنا، والله لعبنا جول بالتسعير، والله واحد والله اعطاه راسي، والله ذاك عرض له. ها طيب هل صليتوا من الليل؟ قال لك لا والله. طيب قيام الليل اخف من الكوره. قال اي بس المشكله ان النفس ما تبي، النفس ما تحب. هنا ابن القيم يعطيك هذه الفائده، ان النفس لا تحب العمل الصالح، ما تحب العمل الصالح، فما تخليها على كيف. اذا انت تبغى الجنه لا تخلي نفسك على كيف، باختصار. ولهذا حديث السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، سمعتوا؟ 7 أصناف ذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم، أنهم أن الله يظلهم في ظله يوم لا ظل إلا ظله. هذول ال7 أصناف ابن القيم له كلام عجيب، يقول هذول ال7 يشتركون في شيء واحد، ما خلوهم كلهم خالفوا أنفسهم. خلونا ناخذهم واحد. إمام عادل، أول من ذكر إمام عادل، إمام خليفة ملك، ما في أحد فوقه إلا الله، يقدر يبطش ويقدر يظلم ويقدر يسوي اللي يسوي، لكنه خالف هوى نفسه وعدل في رعيته. خالف يعني تخيل أن الإمام أو الخليفة أو الملك لو بيظلمك في أحد يقدر يمنعه؟ ما في أحد يقدر يمنعه، مع ذلك خالف هوى نفسه وعدل. إمام عادل. رقم 2، شوف انكم حافظين الحديث. شاب نشأ في عبادة. شاب ما قال شايب، الشايب في احتمال كبير انه خلاص تعب من الدنيا يقول نتفرغ للآخرة، لكن شاب يا اخي في عمر الزهور، خوياه يلعبون بالملاعب، خوياه بالكافيهات، خوياه يتمشون، خوياه يسافرون، وهو معلق بعبادة الله سبحانه وتعالى. شاب نشأ في عبادة الله. ليش نشأ في عبادة الله؟ لأنه خالف هواه. رقم 3، رجل قلبه معلق بالمساجد. ليش قلبه معلق بالمساجد؟ لأنه خالف هواه. النفس تحب النوم، يحب ينام، ما يحب يروح للمسجد الظهر، لكنه خالف هواه. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال، ذات منصب وجمال، فقال إني أخاف الله. ليش؟ لأنه خالف هواه. النفس تبغى والهوى يبغى، لكنه خالف هواه. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ليش؟ لأنه خالف هواه. أنا ترى أحب إذا تصدقت أنكم كلكم تدرون، ما في أحد يتصدق. يعني ودك أن الناس يقول مثلا ما شاء الله تصدق ب1000 ريال، والله ما شاء الله، والله تصدق بكذا، لكن الصدقة في السر قوية على النفس، ما يقدر لها أي واحد، خصوصا إذا كان المبلغ كبير يعني، لكنه خالف هواه. وقس عليهم ال7 كلهم، يقول ابن القيم أنهم خالفوا هواه. فيا أخواني، عشان نستمر على طاعة الله، عشان نثبت على دين الله، عشان ندخل الجنة، عليك بهذين الأصلين العظيمين. رقم 1، أسقط الناس، ليس لهم قيمة، لا تهاب الناس ولا تعظم الناس، عظم رب الناس، هو الذي أمرك. والناس الحين أكثرهم كما قال الله جل وعلا: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل. الأصل الثاني، الخطوة الثانية، أنك تخالف هوى النفس ولا تتركها على ما تريد.